للأسف حاليا اليمن غير سعيد. اليمن الغالي بيتألم ويعاني ويصرخ. اوعى تقول لي اصل بنحارب المد الشيعي، ازعل منك قوي. اليمن زيه زي سوريا والعراق ومصر وليبيا وتونس. اليمن بيدفع ثمن القهر والظلم وعدم تداول السلطة لسنوات. ايران خطر؟ مش هناقشك. ايران خطر؟ مش هناقشك، تمام. بس اسمع دي. الخليج 54 مليار دولار لإسقاط صدام حسين، أصبح العراق حليفا لإيران. دفع الخليج مليارات الدولارات لإسقاط حزب الله اللبناني، فأصبح 3/4 لبنان حليفة لإيران. ودفع الخليج المليارات لإسقاط أردوغان، فأصبحت تركيا حليفة لإيران. ودفع الخليج المليارات لمحاربة قطر، فاضطرت قطر للتقارب مع إيران. دفع الخليج المليارات لإسقاط أنصار الله في اليمن، 3/4 اليمن حليفة لإيران. دفع الخليج مليارات لأمريكا لإسقاط اتفاقية الملف النووي، فأصبحت الدول الأوروبية حليفة لإيران. العرب يشكلون 5% من سكان العالم ويشترون 60% من سلاح العالم، والنتيجة 20% من لاجئي العالم من العرب. ومما يثير السخرية أنهم يتقاتلون فيما بينهم بشتى أنواع الأسلحة ويقاتلون إسرائيل بالدعاء. إيران خطر، تمام. أنتوا اللي سمحتوا للخطر بالتوغل، انتوا اللي سمحتوا له بالتوغل بقهركم للشعوب واحتقاركم للبخار المتصاعد في الوطن الكبير، ومن ثم محاربتكم للثورات. اليمن كالجميع مفعول بشعبه للاسف افاعيل شنعاء. اليمن الشقيق يتصدر عناوين العالم. الجارديان: الكارثه التي تهدد اليمن ستجلب لنا العار لسنوات طويله. اليمن على شفا أسوأ مجاعة بالعالم، وملايين الأرواح في خطر داهم. خيبة أممية لامتناع السعودية عن رفع حصار اليمن. وأممية دي لا تعني الأمة العربية بأي حال. الأمة العربية في واد آخر تماما. فالعالم النهاردة بيتحدث عن رجل الأعمال الإماراتي الذي اشترى عذرية فتاة أمريكية بثلاثة مليون دولار. ثلاثة مليون دولار واليمن في مجاعة تعصف بشعبه العربي والمسلم. أقول لك إيه؟ كلمتين قبل المناحرة يا أمة لو هتأنتخي خليكي فاكرة. كلمتين قبل المناحرة يا أمة لو هتأنتخي خليكي فاكرة. كل أخ عربي أخي، كل أخ عربي أخي. إلا المصري، إلا المصري هنولي عليه حكام يخونوه ويبيعوا حضرته واللي جابوه، ونفكر يوم يعمل ثورة هنشدوا الحزب الترابات تاتوه. الرز أسلوبنا السخي، لكن كل أخ عربي أخي. إلا اليمن، إلا اليمن. إيش فيك فجرك بيقدرني؟ عاوز تاكل إيه غير قار؟ سلم نفسك تبقى حبيبي وتنازل عن كل الثروات. أنا شايلك في دلاب الصيني، مجاعات أطفالك على عيني، صنعاء لا تتألمي. لكن توازننا الإقليمي هنعمل إيه يعني؟ يتطلب أن تتمسخي. كل أخ عربي أخي. إلا الصومالي، إلا الصومالي. ياكلوا بعض عادي جدا، أنت مالك وأنا مالي. الضرب مش طايل عيالي، السلاح لسه بخيره، ونخلص نجيب لهم غيره. اقطع العلاقات ما بيننا، اضطرابك بره عنا، وفي صراعك مخمخي. كل اخ عربي اخي. الا السوري، الا السوري. ممنوع يخش عندنا، نشوف له دوله تقبله بعيد عننا. مش عاجبه يرجع للاسد والصراع يزيد ويكبر. ياكش تولع للابد، اقتل وقول الله اكبر. كل تجار السلاح بيجربوا احدث الصيحات في اقليم الشمال. اجيال بتدفع في الفاتوره وهم من ايام جمال. دمشق لا تتدغدغي. كل اخ عربي اخي. الا الليبي، ليبي يعني الثوره، ليبي يعني الثوره. عندك لسه بكر، فيك الطمع والخير معاك يبدو كبير. خد لك من البترول برين وهات لي بير. قطعوا بعضي وتعالوا نشتري منكم السواقي. ثرتوا على الوهم القديم، جبنا لكم حفتر يحرق الامل اللي باقي. فيكي حتى تتمحي. لكن كل اخ عربي اخي. الا اللبناني، اللبناني ده قصه كبيره. فاكر نفسه هيعصى علينا، عامل نفسه اوروبي وفاهم. اصحى يا زلمه ما تبقاش واهم. الحريه في بيتك بس، ويا اولادك عند الدانس. الحريه
في بيتك بس ويا اولادك هاند دانس، انما الشعب واراء كل ده كلام هراء. احنا دولة طوق مهمة، تمويلاتنا للهلمة، والخناقة عندنا والفوز لهم، واحنا برضو خسرانين. شعب مين؟ بيروت يا ست الدنيا، هو انت لسه بتحلمي؟ بيروت يا ست الدنيا، هو انت لسه بتحلمي؟ كل اخ عربي اخي الا القطري، الا القطري. قبل ما تكمل كلامك احذفوا شرط الجزيرة لاهتزاع اسرار خطيرة. يعني ايه مهنية اصلا؟ المصداقية في الحظيرة، الدواجن يزعلوا حذاري من بطش الكبار، اضعف الايمان هنعلن اضطهادكم والحصار. غمضوا عينيكم المعادلة، غمضوا عينيكم تعيشوا، افتحوا الكاميرات هنعلن حربنا بالاغنيات. يا امة ضحكت عليها كل الخواجات، يا امة ضحكت عليها كل الخواجات. ظبط المقادير ويلا طبخي، كل اخ عربي اخي. عارف كل اخ عربي اخي، مش هي دي القصيدة المناسبة يا خال؟ كل اخ عربي اخي طلعت مقولة شمال. وطني حبيبي الوطن الاكبر، دق دمول الحرب وعبر عن احلام معظم حكامك. حاصر دبر اقتل هجر، جوع جوع يمنك خون لبنانك، ضيع تونس واصنع داعش، اشعل نار الفتنة ما بين جزيرك ومراكش، اوعد مصر بنفس مصير العراق والغالية سوريا، اقطعوا رؤوس الشباب اللي عايزينها يوتوبيا. وطني يا زاحف للطائفية، شيعة وسنة وكردستان، تتحاور مع تل أبيب تقتل في حماس والإخوان. وطني يا قلعة للعبودية، وطني يا قلعة للعبودية، اللي استعمر ساب لنا حرامية تجرف أحلام الملايين. من امتى بترسم امريكا خطواتنا الجايه رايحه لفين؟ وطني يا مالك كل الارقام، وطني يا مالك كل الارقام، حكام بتمسح بيك بلاط العم سام، حكام بتمسح بيك بلاط العم سام. يا بخت زعماء الصهاينه، يا بخت زعماء الصهاينه، باسود علينا وعليهم خدام. الله غالب.